الأمريكان كانوا بوقت من الأوقات داعسين فرمات علينا. أيام ترامب، أيام ترامب داعسين شوي، ترامب وبومبيو، إنه أنتم بتخلصوا من حزب الله. يا أخي كيف بنخلص من حزب الله؟ مرة بتعرف شو بيقولوا لي خيي، إذا أنتم تبعتوا 100,000 مارينز وبتخلصونا من حزب الله بدكم تحتفلوا الشامبين علينا. طيب شو بدي أقول له؟ أنا فيني أخلص من حزب الله.